سلام الله عليكم متابعينا الكرام، وأسعد الله أوقاتكم. ارتبط هذا الموقع التاريخي في العقل الإسلامي بأبيات شعرية أنشدها أهل المدينة بمجرد رؤيتهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما زالت تتداول حتى الآن، ألا وهي: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. ما هي ثنية الوداع؟ ولماذا سميت بهذا الاسم؟ قصة ثنيات الوداع أو أسطورة الموت ومفاجأة هجرة النبي صلى الله عليه وسلم للمدينة، أو ما كانت تسمى في الجاهلية بيثرب. هللت المدينة لوصول رسول الله صلى الله عليه وسلم من طريق ثنية الوداع الذي حامت حوله الكثير من الأساطير اليهودية والوثنية. وكان من أغرب هذه القصص أنه كل من مر به عليه أن ينهق كالحمار أو يموت. تعتبر ثنية الوداع من المواقع التاريخية الهامة في التاريخ الإسلامي، وهي تقع على مدخل المدينة المنورة، والثنية هو طريق ضيق بين الجبلين. أورد المؤرخون وجود موقعين في المدينة يعرفان بثنية الوداع، إذ تقع الثنية الأولى من جهة المدينة المنورة الشمالية، أي على طريق المؤدي إلى بلاد الشام. أما الثنية الثانية وهي تقع في الجنوب من المدينة المنورة على الطريق المؤدي إلى مكة المكرمة، وهي الثانية التي نتحدث عنها الآن. وقد شاع عنها الكثير من الأساطير عند العرب في العصر الجاهلي، حيث انتشرت أسطورة على لسان عباد الأوثان واليهود، وتقول هذه الأسطورة أن كل من يدخل يثرب أي المدينة المنورة من هذه الثانية عليه أن يتوقف عندها ثم ينهق كالحمار، وإن لم يفعل أصابته الحمى وربما أودت بحياته. وعلى الرغم من إبطال هذه الأسطورة من قبل الشاعر العربي الجاهلي المعروف باسم عروة بن الورد الذي دخل المدينة دون أن ينهق، فلم يحدث له شيء. فانتهت بهذه الحادثة الأسطورة الكبيرة، وبقي الكثير من الأساطير الأخرى حول هذه الثانية. وعرف عن هذا المكان في الجاهلية أنه كان وكرا للفساد وتدبيرا للمؤامرة من قبل اليهود وشرب الخمر، وكان مكانا لقطاع الطرق واللصوص. وانتشرت أسطورة أن الذي يمر منه عليه أن يودع الحياة، وكان الأوس والخزرج يخافون من الاقتراب منه، حيث أشاع اليهود أنه من يقترب من هذا الطريق لا يرجع. وكان الصحابة ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطريق الرئيسي ليثرب، ولم يخطر ببالهم أن النبي يسلك طريق ثنية الوداع، ولكن الله أمر الناقة القصوى بسلوك هذا الطريق، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل من يقترب من الناقة دعوها فإنها مأمورة، ليثبت كذب اليهود وافتراء المشركين، ويبدد خوف الأوس والخزرج، وأنه صلى الله عليه وسلم جاء بالدين الحق الذي يقضي على الخزعبلات والخرافات. وفوجئ أهل المدينة المنورة بخروجه صلى الله عليه وسلم من ثنية الوداع، واستقبله قائلا النشيد الشهير الذي يردده المسلمون عبر التاريخ: وإلى هنا نكون قد أنهينا قصتنا. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.